أهلا بكم، معكم يوكو، واليوم سوف تكون البداية لمشروع جديد ريبوت يخص دراغون بول سوبر. بمناسبة أن الدايما وسباركينج زيرو قادمين، فقررت أني أقوم بهذا المشروع، ولأن هناك كثير من المعجبين بالأنمي يكرهون سوبر، فقررت أن أصلحه وأرى ما الذي كان يريده المعجبون في دراغون بول سوبر. يعني هذا الريبوت الذي الفانز يريدونه، وسوف يكون بطريقة خاصة بماذا لو أو وري، لأني لست رسام أو أنيميتر. فمن أول حلقة أبلشها مع أحد شخصيتي المفضلة وارتا. فدي أول حلقة بتكون ريبوت، فبيكون عن كاملة أحداث فيلم برولي الأول أو دراغون بول ناقص أو ماينس، فاستمتعوا. وكمان لو أنت معجب بالأنمي وعندك مشاكل مع دراغون بول سوبر، فأخبرني ما هي مشاكلك معه كي أعرف كيف أصلح. استمتع. قبل مدة من أن يأتي الملك كول يبلغ عن تقاعده ويعلن عن الإمبراطور الجديد فريزا. كول كان في سفينته يشرب مشروبه المفضل، ليأتي أحد أتباعه مسرع ويخبر كول أن ابنه الآخر كولر قد فقد السيطرة على نفسه. كول كان منصدما بحدوث هذا مجددا، لكن عندما رأى كولر لم يكن لديه أي خيار آخر إلا فعل هذه الخطة. ويقول كول He was a horrible son. أنا أريد التخلص من ابني، هذا هو حله الوحيد. عندما هدأ كولر تم تخديره لكي ينام، وتم تحديد كوكب آخر ليذهب إليه، كوكب فامبا، وهو الكوكب الوحيد الذي يستطيع أن يفعل ما يشاء عندما يفقد السيطرة. يتم إطلاق مركبة كولر إلى هنا، وفي هذه الأثناء تبدأ أحداث المعتادة. الملك كول يأتي إلى كوكب فيجيتا يخبر عن تقاعده وفريزا الحاكم الجديد ويبدأ بالعنصرية ضده. Hello monkeys. بعد بضعة سنوات فريزا في سفينته يكون في حوار مع زاربان. يخبره زاربان عن السوبر ساين. زاربان يقول له أجل يا سيدي، يقولون أن هذه هي أسطورة الصيان التي تنولد بعد سنوات، وقد يكون له قوة عند التفوق عليه. فريزا كان غاضبا من هذا الخبر، ويقرر أن يأخذ بأمر الذي أخذه من زعيم الدمار فيروس أن يدمر كوكب فيجيتا. يخبر زاربان أن يقول لكل الصين أن يجتمعوا في كوكب فيجيتا. زاربان حاضر يا سيدي. بارداك خارج لمهمة مع فاشا وتورا. أجل عادت مجموعته القديمة. أوكي عاد 2، لكن أفضل 2 وأشهرهم فاشا وتورا توما. بارادوك، أين كنت؟ نحن مستعدين للذهاب. هنالك أوامر أن على كل الصيان أن يأتوا لكوكب فيجيتا. يستعدون للعودة إلى الكوكب فيجيتا من أمر من فريزا. باردوك لم يكن مرتاحا لهذا الأمر. لماذا كل الصيان يجب أن يأتوا؟ إذن سوف تتمكن من رؤية جيني بعد مدة، وربما سوف ترى ابنك الجديد. ما كان اسمه؟ كاروت؟ Kakarot. في هذه الأثناء عند فيجيتا، نابا يخبر فيجيتا أن على كل الصيان أن يذهبوا لكوكب فيجيتا، لكن فيجيتا لم يرد. فيجيتا يقول لا داعي أن نلبي هذا الأمر. راديس كان بجانبه يقول هل أنت متأكد؟ لو شكوا فيجيتا سوف نخبرهم أننا كنا مشغولين مهمة وضعت لنا. بعد عودة باردوك لكوكب فيجيتا، ما أجمل العودة للديار. أجل؟ باردوك لم يكن مرتاحا أبدا لعودته. شيء عن فريزا لم يكن جيدا. بارادوك، ماذا بك؟ تبدو جارة طلة تلك الرحلة. هاي، ما رأيك أن تذهب لزيارة جيني وابنك؟ ربما هذا سوف يساعدك. باردوك يذهب لزيارة جيني. بارادوك، أهلا بعودتك. Kakarot. أجل، هو يرتاح في هذه الكبسولة. لكن عدم راحة باردوك كانت مزعجته، ويقرر أن يطلق كاكاروت لكوكب آخر، كوكب الأرض. خارجا باردوك حامل المركبة التي فيها كاكاروت. حسنا، لكن ما هي تلك الشكوك حتى نرسل ابننا لكوكب آخر؟ باردوك يخبر جيني أنه يظن أن فريزا يود أن يمحي كل الصيان من الوجود. ليس هناك سبب آخر لماذا يريد كل الصيان في مكان واحد.
هل أنت متأكد؟ ماذا لو... No, it's the only choice. If I turn out to be wrong, I'll go and rescue it. يقومون بتوديع كاكاروت وإخباره أن يبقى أقوى صهيون موجود. مركبة كاكاروت ترسل للأرض، ومن يدري ما الذي سوف يعيشه كاكاروت في كوكب الأرض؟ ما هي المغامرات التي سيخضع بها؟ الآن ماذا سوف نفعل بشأن مخطط مسح السايان؟ باردك سوف يبدأ بجمع كل السايان لكي يستطيع عليه ليبدأ ثورته ضد فريزا. باردك يذهب ويحاول يجمع كل السايان الذين يستطيع عليهم، لكن كلهم سخروا منه. حتى ذهب لقلعة الملك فيجيتا، لكنه رفض الاستماع من سايان من الفئة الضعيفة، والسيان الوحيدين الذين قرروا مساعدة باردك هم فاشا توراتوما، وتبدأ المقاومة ضد فريزا. أنا أعرف أن هذه ليست حرفيا مختلفة تماما عن الكانون، لكن تغيير أحداث هذه خاصة بباردك سيعني تغيير أحداث في زي وأوجي دراغون بول، وهذه الأحداث يجب أن تبقى معدلة بخفة. لكن معركة فريزا ستكون متغيرة 180 درجة عن الكانون. استمتع. في الفضاء باردك وتورا يذهبون لمركبة فريزا، لكنهم يتقابلون مع بضعة من رجال فريزا. انظر، مجموعة من القردة أتت. ماذا تريدون؟ لديك فم كبير لقطعة لحم ضعيفة. باردك يخبرهم أن ليس لديهم أي وقت لهذا. أين هو فريزا؟ الزعيم فريزا ليس لديه وقت لقردة أمثالكم. حقا؟ لما لا نثبت لك عكس ذلك؟ باردك ليس لديه أي خير هذا. لو هذه الطريقة الوحيدة لإخراج فريزا من حجره فيجهزوا أنفسهم. باردك وفاشا وتورا يبدأون بتدمير كل رجال فريزا واحدا تلو الآخر. هذا يثير انتباه فريزا، ويقرر الخروج مع زاربان ودودوريا. فريزا يخبر زاربان أن يقوم بفحص مستوى طاقاته. زاربان يقوم بهذا ويخبره كما يبدو أن قوة صاحب الدرع الأزرق هي 16,000، والسيدة طاقتها هي 15,000، وصاحب الندبة به مستوى طاقة الذات 21,000. دودوريا متعجب من هذا. أتقول لي أن صاحب الندبة أقوى حتى من ملكهم؟ ما يبدو أجل. الآن اسمعوني. هناك سبب منطقي لمستوى طاقتهم هذا. كما تعرفون فاشا وتورا ليسوا حتى في كانون دراغون بول، فطاقتهم الأصلية هي مرة ضعيفة مقارنة بالذي موجود في سوبر، بالذات باردك واجه غاز في كانون، وغاز كان مرة قوي وباردك استطاع هزمه. فيجب أن تكون طاقة باردك أقوى حتى من 10,000. كما قال جينيو في آرك ناميك أن بيك سوبر ساين أو البيك سايان يكون وصل طاقته عند 50,000 أقل شيء. وجعلت مومنت استركتورال هنا في شيء أنا أبغى أفسرهم. الشيء الأول، هل أحداث جرانولا أصلا بتكون موجودة في الريبوت جزئيا؟ يعني بعدها باردك بيكون مواجه غاز. الشيء الثاني اللي قاله كينيو طلع فاهم هالأخ، فرحت قريت المانجا مرة ثانية، واللي اكتشفت أن كينيو كان قصده أن في محاربين يكونوا جفت، يعني ولدوا بطاقة قوية ويقدروا يخزنوها عندهم ما يظهروها، زي ما كوفو كان ظهر 5,000 وبس هو طاقته أعلى من هذا الشيء. فكينيو قال أكثر حاجة ممكن تكون هي 60,000، فأنا خليت طاقتهم كذا متوازنة بعض الشيء. فلو عندكم مشكلة مع هذه الباور ليفل أقدر أغيرهم لفاشا وتوما، بس باردك بخليه كما هو. فيا كمل فيديو. نكمل القصة. فريزا يعتقد أن باردك هو أسطورة الصاين الذي أخبرها عنها زاربان، لكن زاربان غير متأكد. أنا متأكد لو هذا هو. فريزا تأتيه فكرة. فريزا يخبر دودوريا أن يذهب ويواجههم. دودوريا كان مرة مستعدا لهذا. إذن بل منكم سوف يكون ضحيتي الأولى. أيها القبيح، ما رأيك أن تواجه شخص في حجمك؟ باردك يرى أن فاشا في خاطر فيذهب لمساعدته. يضرب دودوريا ويخبر فريزا أنه ليس لديه أي وقت مع رجال الضعفاء. فريزا يقرر
يخبر بارداك لا يأتي ويجرب كل ما لديه. فريزا يكون مستعدا لإطلاق شعاع ليزر من إصبعه، لكن تورا يأتي لإنقاذه ويدفعه بعيدا، لكنه في أثناء هذا يصاب تورا بطلقة من شعاع فريزا، وعلى يدي بارداك يخبره أن يكون بطل الصياد. بارداك غاضبا من الذي حدث يأخذ باندانا حق تورا ويضعه على رأسه. Frieza, you're gonna pay! ويبدأ بشحن طاقته ورفعها أكثر وأكثر. فريزا منصدم، طاقته تبدأ بالتضاعف وتزداد ضعفين، 3 أضعاف، 6 أضعاف، بل 10 أضعاف، 530,000 مساوية لطاقة فريزا. Go perish with the rest of your kin. The one to avenge them. Me! I'm going to defeat you! This will change everything. That's what you get for killing my comrade. معركتهم تأخذ مجرى آخر لكوكب فيجيتا. فريزا لم يكن لديه أي حل آخر يظهر تحوله الثاني. يخبر بارداك أنه محظوظ، لا أحد قد رآه بهذا التحول من قبل. وتبدأ المعركة مرة أخرى. فريزا يبدأ بمسك بارداك من رجليه ويضربه في الأرض مرارا تكرارا، وبعدها يبدأ بمسح وجهه على الحائط أو على الصخور ويرميه في السماء، ويذهب بارداك في الصدر بقاريه. كثير من الدماء تتساقط من بارداك ويسقط على الأرض. فريزا يقترب منه راكلا إياه، لكن بارداك يرفض الاستسلام. كل السايان يشاهدون هذه المعركة، حتى الملك فيجيتا. إذا قرر أن يفعل خطته حفر قبرنا بنفسه. تبا لك يا فريزا. بارداك يرفض الاستسلام حتى مع إصابته هذه. تظهر هالة ذهبية على بارداك. هل هذا السوبر ساين أو هذا الفول سوبر ساين؟ لكن بارداك من إصابته هذه يسقط ولا يتحمل أكثر من هذا. بارداك تأتيه رؤية أثناء هذا، يرى كاكاروت ضد فريزا، وفجأة تأتيه رؤية أخرى كاكاروت وفريزا يذهب إلى الأعلى ويقرر أن يدمر كوكب فيجيتا. يرمي كرة الموت لكن هل هذه نهاية بارداك؟ من يدري. وهكذا تنتهي قصة بارداك، أو إنها تبدأ. كانت هذه أول حلقة من سلسلة الريبوت أو الورف. فلو عجبتك القصة فأتمنى أنك تنشرها لكل مكان تستطيع، عشان أريد تكميل هذا المشروع. ولو تريد مساعدتي أخبرني في التعليقات. وكان معكم يوكو، إلى اللقاء.